السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الكور ديال انتروداكسيون ا ليكونومي. واول حاجه كنشوفها كما العاده في لاشين حنا معاك هي بلان دو كور، يعني نتعرفوا اولا اشنو هما الحوايج ان شاء الله اللي غادي تقراوهم في الانتروداكسيون ا ليكونومي. اول حاجه كنشوفوها اللي هي انتروداكسيون جينيرال، يعني واحد مقدمه عامه على الموديل باش نعرفوا على شنو كيدور هذا الموديل. ابري غادي ندوزو الدوزيام شابيتر اللي هو لوبجي دو ليكونومي، يعني بزاف ديال الحوايج اللي داخلين في ليكونومي. ابري ان شاء الله غادي نشوفو لو تروازيام شابيتر اللي هو لي كورونت دو لا بونسي ايكونوميك، واكيد غادي نشوفو لي كورونت دو لا بونسي ايكونوميك اللي كاينين واللي يهضروا على الاقتصاد. ابري لو كاتريام شابيتر غادي نهضروا على لي زاكتور économique، يعني les agents économiques، les agrégats économiques، يعني هذيك les acteurs اللي كيساهموا في l'économie من les entreprises، l'état، بزاف ديال الحوايج، les institutions financières، يعني نهضروا على les agrégats économiques ولا les agents économiques عفوا. après غادي نديرو des exercices وغنديرو كذلك des QCM، يعني question choix multiple، ونبداو اليوم ان شاء الله في الانتروداكسيون جينيرال. اليوم ان شاء الله في الانتروداكسيون جينيرال غادي نعرفوا لي ديفيرونت ديفينيسيون ديال ليكونومي، حيت في ليكونومي اي تيرم كيكون عنده بزاف ديال لي ديفينيسيون، ماشي بحال لي سيونس اكزاكت بحال الفيزيك والمات والشيمي كيكون عندك ديفينيسيون وحده. مثلا كتقول لها شنو هي الذره هي يعني كل تيرم عنده واحد ديفينيسيون اونيك. هادشي في سيونس اكزاكت، يعني داكشي ديال الفيزيك المات ولي سيفيتي الشيمي عندهم واحد ديفينيسيون، يعني اي اوبجي عندها ديفينيسيون وحده. في ليكونومي لا، ليكونومي عندها بزاف ديال لي ديفينيسيون. غادي نشوفوا لا ديفينيسيون ايتيمولوجيك دو ليكونومي، يعني منين جات هاد التسميه ايكونومي. ابري غادي نشوفوا ديفينيسيون نعتبروا هاد ديفينيسيون ليكونومي ايتون سيونس دو لا ريشيس، يعني كأن الاقتصاد هو واحد العلم ديال الثروات. ابري غادي ندوزو للتروازيام اللي غادي نشوف فيه ليكونومي ايتون سيونس دو ليشانج مارشاند. ابري لو كاتريام اللي كيعتبر ليكونومي كوم اون سيونس دو لا رارتي اي دي شوا افيكاس. يعني اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا 4 ديال لي ديفينيسيون ديال ليكونومي، وغادي نبداو بالاولى اللي هي كتعتبر اللي هي ديفينيسيون ايتيمولوجيك ديال ليكونومي. قبل ما نعطيكم ديفينيسيون ايتيمولوجيك ديال ليكونومي كنقول لكم ما تنساوش تابوناو في لاشين باش يوصلكم ديما الجديد، وما تنساش الجرس باش توصلك ديما لانتيفيكاسيون بلي فيديو راه تلاح في لاشين، وما تنساش تبارطاجي مع صحابك، ما تبخلش عليهم، بارطاج معهم في لي جروب واتساب وفي لي جروب فيسبوك. نبداو على بركه الله نشوفوا ديفينيسيون ايتيمولوجيك ديال ليكونومي. ديفينيسيون ايتيمولوجيك دو ليكونومي هي فين جايه من اللغه ديال اليونان، يعني الغريك اونسيان، وكان كيسموها ايكونوميا. كاين عندهم كتسمى واحد لو مو سميتو ايكونوميا. هادشي عند الناس ديال اليونان قديما عندهم هاد لو تيرم ايكونوميا. اشنو كتعني ايكونوميا؟ كتعني لو جيستيون دو لا ميزون، حيت اشنا هي ايكوس هي كتعني عندهم ميزون، ونوموس كتعني عندهم جيري ولا ادمينستري، يعني جيري يعني تسير ولا ادمينستري تسير، و ايكوس هي ميزون. يعني شنو هي ايكونوميا؟ هي جيستيون دو لا ميزون، يعني كيفاش نسير واحد الدار، كيفاش نقدر نسير واحد الدار. ايتيمولوجيكمون ليكونومي ايلاغ، يعني هو واحد الفن دو بيان ادمينستري اون ميزون، يعني هو واحد الفن اللي كيخليك تسير واحد لا ميزون. هادي او تيرم ايتيمولوجيك، يعني الاصل ديال الكلمه فين جا. de gérer les biens d'une personne puis par extension d'un pays، يعني هنا جات من لا ميزون، كيفاش تسير لا ميزون ديالك الدار ديالك حتى وصلت باغ اكستنسيون، يعني حتى وصلت كيفاش نسيروا واحد لا بيي، يعني المغرب مثلا كنعتبروه كوم اون ميزون، وكيفاش نقدروا نديروا لادمينستراسيون ديال هاد لي ميزون اللي هي ايكونومي. هذا الديفينيسيون ديال ليكونومي من نظره ولا من لا فيزيون ديال ايتيمولوجيك، يعني الاصل ديال الكلمه.
دابا نكملو deuxième définition اللي هو science économique ولا l'économie est une science de richesse. يعني اللي كيعتبر l'économie بحال واحد العلم ديال الثروات. جاء هذا الاقتصادي جون غارني قال لنا بريزونطا واحد لا ديفينيسيون سيفونت على l'économie politique. قال l'économie politique est la science de la richesse. يعني l'économie هو واحد العلم ديال الثروات. C'est-à-dire la science qui a pour but, يعني شنو هو البوت ديالو ولا الهدف ديالو, de déterminer comment les richesses il doit être plus rationnellement produit. يعني كيفاش نبرودويو هاد لا ريشيس, كيفاش نديرو ليشانج ديال هاد لا ريشيس, كيفاش كتكون لا ريبارتيسيون ديال هاد لا ريشيس, كيفاش كيكون لومبلوا ديال هاد لا ريشيس. يعني هاد الثروات كيفاش كننتجوهم, كيفاش كيديروا ليشانج ما بيناتنا, كيفاش كيتم توزيع الثروات, وكيفاش كيتم استعمال هاد الثروات دو لانتيغي دي زانديفيدو. هادشي لانتيغي يكون في لانتيغي ديال لي زانديفيدو comme de celui de la société de toute entière. يعني la société كلها خاصها تستافد من هذيك لا ريشيس ولا من هذيك الثروه. يعني قال ان ليكونومي هو واحد السيونس ديال لا ريشيس اللي كيخلينا نعرفوا ولا كيفاش نعرفوا كيفاش نديروا لا برودكسيون ديال لا ريشيس, كيفاش نديروا ليشانج ديال لا ريشيس, كيفاش نديروا لا ريبارتيسيون ديال لا ريشيس, وكيفاش نديروا لومبلوا ديال لا ريشيس من وسط واحد لا سوسيتي. هذه لا دوزيام ديفينيسيون. ندوزو دابا لا troisième définition. La troisième كتقول l'économie est une science de l'échange marchand, يعني التبادلات. كيعتبر l'économie هو واحد العلم ديال التبادلات. هنا en bien en service n'est pas de valeur en soi. يعني اي حاجه خديتيها دابا كيف ما كانت في يدك حداك خديتيها راه ما عندهاش واحد لا فالور اون سوا, ما فيهاش واحد لا فالور للداخل ديالها. اني دو فالور كو عندها واحد لا فالور. علاش؟ حيت كدير لا ساتيسفاكسيون ديال لو بوزوان, وكدير عندها واحد لوتيليتي وعندها واحد المنفعه. يعني اي حاجه دابا حداك ولا شدها, سوا تليفون سوا بورطابل سوا اي حاجه كاينه حداك, سوا الكاس ديال الماء, راه ما فيهش لا فالور. هو عنده واحد لا فالور حيت كيدير لا ساتيسفاكسيون ديال واحد البوزوان, يعني كيشبع واحد الرغبه وفيه واحد لوتيليتي وفيه واحد المنفعه. داكشي علاش عنده واحد لا فالور. غادي تفهمنا عليها. C'est à travers l'échange que les valeurs d'un bien ou d'un service se manifestent. يعني على حسب داك l'échange علاش كيتقدر الثمن ديال لو بيان. C'est l'échange opéré à travers le marché. فين كيكون l'échange؟ فين كنبيعو ونشريو, يعني l'achat et vente. فين كتكون في المارشي. يعني par conséquence, يعني نتيجة le marché sont au cours de sciences économiques. يعني السوق ولا لو مارشي راه كاين في القلب ديال الاقتصاد. السوق كاين في القلب ديال الاقتصاد. donne la mesure où elle permet de vérifier l'utilité des biens et de mesurer donc leur valeur. هو اللي كيخلينا نعرفوا l'utilité ديال لي بيان, يعني l'utilité ديال اي بيان, وهو اللي كيخلينا يعطي الثمن لي بيان. يعني هو اللي كيعطي في الاخر, اللي كيعطي لي بري لي بيان. Si le marché fixe le niveau général des prix, يعني المارشي هو اللي كيفيكسي النيفو جينيرال دي بري. يعني ملي كنقول له مارشي يعني لوفر ولا دوموند, يعني الطلب والعرض. يعني كل ما كان لوفر كاين بزاف يعني لو بري كينزل, كل ما كان لوفر قليل وكاين عليه الطلب بزاف ولا لا دوموند يعني الطلب بزاف, راه كيكون لو بري طالع. يعني لو مارشي هو اللي كيحدد لو نيفو جينيرال دي بري. L'économie doit alors être une science des prix puisque cette dernière n'est que le résultat de l'échange. يعني l'économie هو الريزولطا ديال هذاك ليشانج اللي كاين في لو مارشي. يعني هو واحد سيونس دي بري ولا واحد سيونس دو ليشانج مارشاند, ديال ليشانج مارشاند ولا لي بيان مارشاند. عندنا ملي ذكرت لي بيان مارشاند كاين عندنا دو تيب ديال لي بيان مارشاند و لي بيان ليبر. مثلا دابا الهواء فاش كتنفس كتشم الهواء واحد بيان ليبر. بيان ليبر ما كيبيعوش لك حتى واحد, هو فابور. كاين الهواء كتشم الهواء, ما كاين اللي كيقول لك تخلص الهواء, يعني كتنفس غراتوي, يعني بيان ليبر. لي بيان مارشاند هما لي بيان اللي كيتباعوا بالفلوس, بحال هذاك التليفون اللي شاد دابا في يدك راه كتشريه بالفلوس, يعني هو واحد لي بيان مارشاند. يعني ديفينيسيون الثالثه كتعتبر ليكونومي بحال واحد سيونس ديشانج مارشاند ولا واحد سيونس دي بري. كاتريام ديفينيسيون اللي كتعتبر ليكونومي اي طون سيونس دو رارتي, يعني الندره, اي دي شوا افيكاس, يعني هذوك الاختيارات الفعاله ولا الاختيارات اللي هي في بلاصتها.
puisque les moyens sont rares يعني les moyens اللي كاينين عندنا rares et liés d'utiliser de façon efficace les agents économiques on a des besoins illimités يعني les agents économiques نتا انا وهذاك والاخر عندنا دي besoins illimités بغينا بزاف ديال الحوايج بغيتي تاكل مزيان بغيتي تنعس مزيان بغيتي تسافر بغيتي طوموبيله بغيتي دار بغيتي بزاف ديال الحوايج بغيتي التليفون يعني لي بيزوان ديالك إليميتي عندك بزاف ديال لي بيزوان يعني الا عندك لي ريسورس دابا تقدر دير بزاف تساتيسفي بزاف من هاد لي بيزوان ولكن عندك واحد لي ريسورس اللي هما غار يعني لي ريسورس ديالك غار يعني لي ريسورس ديالك قلال ولكن لي بيزوان ديالك هما إليميتي سي بوزي الوغ لو بروبليم دو شوا يعني هنا اشنو كيبقى لك يعني انت عندك واحد لو ريفوني وقدامو بزاف ديال لي بيزوان اللي ما تقدرش تساتيسفيهم كلهم يعني شنو خاصك دير لي شوا تختار هادوك لي بيزوان اللي هما بريمير هادوك لي بيزوان اللي هما الاولانيين اللي ضروري خاصك دير لهم لا ساتيسفاكسيون وهما اللي كدير لهم لا ساتيسفاكسيون الاخرين كيبقاو ما بقاتش عندك الميزانيه كيبقاو ابار فهمتي هذا كيعتبر ليكونومي واحد سيونس دو لا رارتي اي دي شوا افيكاس كيما قلت لك لي بيزوان ديالك هما إليميتي بزغيتي بزاف ديال الحوايج ولكن لو ريفوني ديالك دابا هو واحد لو ريفوني اللي هو ليميتي او توجور كيبقى ليميتي اللي بغيتي تشدو اللي بغيتي ديرو كيبقى لو ريفوني ديالك إليميتي بارابور لي بيزوان اللي هما اللي هما إليميتي اما لي ريسورس ديالك اللي هما ليميتي سي لو كا او نيفو دو ماكرو ايكونوميك يعني في لا ماكرو ايكونوميك راه نفس الشيء كدرسو على لا ديفينيسيون ديال لا ماكرو ايكونومي هي تقريبا كتخدم على هاد لا ديفينيسيون لا ماكرو ايكونومي سوا لو بروديكتور سوا لو كونسوماتور لو بروديكتور هو بغى ينتج الماكسيموم افيك لي مينيموم دي كو ما يضيعش بزاف يبرودوي بزاف هادشي اللي كاين في البروديكتور لو كونسوماتور خاص تكون عنده واحد لوتيليتي المنفعه ماكسيموم ديال لوتيليتي افيك لي مينيموم دي كو تا هو ولا لي مينيموم ديال ديبونس ما يديبونسيش بزاف ويشد الماكسيموم ديال لوتيليتي ولا او نيفو ماكرو ايكونوميك يعني بحال لي طاو لي زاغريغا ايكونوميك اللي هما لي كروند اغريغا ايكونوميك غادي نكونوا سالينا هذا ليبيزود الاول على عفوا غنكونوا سالينا هذا ليبيزود الاول على لانتروداكسيون ا ليكونومي اللي شفنا فيها 4 ديفينيسيون شفنا لا ديفينيسيون اللي هي ايتيمولوجيك ديال ليكونومي ايتيمولوجيك ديال ليكونومي يعني منين جانا هذه الكلمه ديال الايكونومي شفنا الديفينيسيون اللي كتعتبر ليكونومي بحال واحد سيونس دو لا ريشيس اللي كتعتبر ليكونومي كوم سيونس دو رارتي اي دي شوا افيكاس واللي كتعتبر ليكونومي ايتون سيونس دو شونج مارشاند كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا الفيديو اللي ما فهمش شي حاجه غادي يرجع الفيديو اللور وغادي يعاود يشوفها واللي عنده شي كيسيون يحطوه في الكومونتير لتحت وبون كوراج لعامكم كنتمنى لكم التوفيق